على بالي كامل توحشتوها في رمضان. ارواحوا نديروها بمقادير مضبوطة وتجيكم بنه هبال. في récipient نحطو زوج كيسان حمص مرحي. هنا الكيله ديالي الكاس، وانتم الكيله اللي تستخدموها في الاول تكملوا بها. بعدها نضيفوا زوج ملاعق كبار لحظة ملح ونصف كاس زيت، نخلطوهم. بعدها نضيفوا زوج كيسان ماء ونخلطوا مليح، لازم يروحوا كامل هادوك الحبيبات، واذا قعدوا تقدروا تكملوا تخلطوا بال bras mixeur ولا تصفوها. بعدها نزيدوا نضيفوا ربع كيسان ماء ونغطوها ونخلوها ترتاح اقل شي ساعة. بعد ساعة نضيفوا زوج حبات بيض كاملة والكمون ونحطوها في صينية تكون مدهونه بالزيت وندخلها الفرن تطيب على اقصى درجه، ويكون الفرن مسخن من قبل. وبعد ما طابت نديروها ساندويتش في الخبز، وهنايا تفهموا وحدكم البنة لا تقاوم. جربوها واعطوني رايكم.